منذ بدايات العام 2021 كانت كل من موسكو وبكين وبيونغ يانغ تراقب التحركات الأمريكية في آسيا بدقة. ففي القارة الآسيوية تريد واشنطن بناء تحالفات جديدة لتتحول من الردع الأحادي إلى التحالفات الإقليمية. أحلاف قديمة وحلفاء جدد أضافتهم واشنطن إلى قوائمها للعمل المشترك. الهدف الواضح هو كبح توسع الصين العابر للحدود. أما ما تتخوف منه بكين ومعها روسيا وكوريا الشمالية هو تأسيس تحالف عسكري جديد يشابه الناتو، ليكون الناتو الآسيوي الذي سيضم عدة دول بمحيطهم، وقد يتحول يوما ما إلى تحالف مرعب لهم. اتفاقيات اقتصادية وسياسية وعسكرية، لقاءات متكررة ونقاشات عمرها سنوات طويلة، ما قد ينتج في النهاية الحلف المطلوب. والحرب الأوكرانية كانت سببا مباشرا لوجوده. فمنذ اندلاع الحرب تحاول واشنطن عقد تحالفات جديدة في مختلف أنحاء العالم، أو حتى تأسيس أحلاف منفصلة عن حلف الناتو، لكنها في النهاية ستعقد معه شراكات طويلة الأمد. وهذا ما جرى الحديث عنه فيما سمي بالناتو العربي، الذي يهدف حسب التقارير الغربية لمواجهة إيران في منطقة الشرق الأوسط. لكن في آسيا الوضع مختلف تماما. ففي آسيا يوجد الصين ومعها كوريا الشمالية وحليفهم الاستراتيجي روسيا، ما يعني أن المواجهة أشد وأقوى وقد ينتج عنها الكثير من الحروب. حجر الأساس لذلك الحلف وضع عام 2004، وذلك عندما اجتمعت كل من اليابان وأستراليا والهند والولايات المتحدة لتوحيد عمليات الإغاثة بعد زلزال مدمر ضرب إندونيسيا في أول العام، وتلاه تسونامي على طول الساحل الشرقي للهند، ما أسفر عن مقتل ما يقارب 230 ألف شخص. بعدها ب3 أعوام شكلت ذات الدول ما سمي بالحوار الأمني الرباعي، وكانت المهمة حينها تنفيذ مناورات بحرية مشتركة ضمن التحالف. لكن أستراليا انسحبت بعد عام واحد من التحالف، وذلك بعدما تحولت الصين إلى شريك استراتيجي مهم لها، وبقي الحلف قيد الإيقاف لما يقارب العقد من الزمن، حتى وجدت أستراليا أن الصين تتمدد بشكل متسارع وتعمل بشكل أقوى على بناء شبكات إقليمية توسع من نفوذها العسكري على وجه الخصوص لتقرر إحياء التحالف مع التزام أقوى من السابق. فخاضت الدول ال4 تدريبات عسكرية جديدة مشتركة، منها تدريبات مالابار عام 2020، ليعود ما سمي بحلف كواد للواجهة وتظهر معه مخاوف الصين من جديد، التي اعتبرته تحالفا يشابه التحالفات التي نشأت خلال الحرب الباردة. منذ ذلك الوقت وضعت الإدارة الأمريكية بقيادة الرئيس السابق دونالد ترامب كل الجهود والإمكانيات للحفاظ على ذلك التحالف، لكن بايدن الذي وصل من بعده للبيت الأبيض أظهر التزاما أكبر. فبعد توليه الرئاسة بأسابيع قليلة عقد قمة افتراضية مع قادة التحالف، ثم التقى بعدها بمدة بقادة الدول ال4 في واشنطن ليؤكد بذلك إحياء التحالف الذي سيواجه الصين بالتأكيد، ويؤكد في ذات الوقت التزام الولايات المتحدة تجاه حلفائها القدامى، بالإضافة لتأكيدها على شركائها في ذلك التحالف مع الهند، التي اعتبرت لسنوات طويلة دولة تقف على الحياد في الصراعات الكبرى، إلا أن صراعاتها المتكررة مع الصين دفعتها بشكل أكبر للدخول في ذلك الحلف. وفي ذات الوقت محاولات كل من أستراليا واليابان استمالتها إليه. هل كان ذلك هو الناتو الآسيوي؟ بالطبع لا، فحتى تاريخ تلك الاجتماعات والاتفاقات كان الوضع طبيعيا للغاية، وكل دولة كانت ترى أنها نجحت بالمهمة. لكن العام 2022 حمل معه الكثير من التغييرات. فبراير من العام 2022 الجيش الروسي يطرق أبواب العاصمة الأوكرانية كييف، وحلف شمال الأطلس في حيرة من أمره. سارعت أمريكا لترتيب أوراق من يقف معها ومع أوكرانيا، ومن يقف مع روسيا وحلفائها. تشتت كبير في الشرق الأوسط، وموقف متقلب من قبل بعض الدول الأوروبية،
جعل من واشنطن رهينة أي كلمة أو وعد يطلق لها، لكنها في ذات الوقت اتجهت لحلفائها القدامى. حاولت بعد مدة إعادة ترميم علاقتها مع دول الخليج، وفي ذات الوقت عادت للقارة الآسيوية لتعيد ما تمت خسارته في الآونة الأخيرة. وهناك يوجد كل من اليابان وكوريا الجنوبية من أكثر الدول تعاونا مع واشنطن، وفي ذات الوقت من بين الدول التي تملك عداء تاريخيا فيما بينهم. عودة سيول وطوكيو للحضن الأمريكي أثارت قلق كوريا الشمالية على وجه الخصوص، ومعها كل من الصين وروسيا، فاليابان وكوريا الجنوبية ليستا عضوين في حلف شمال الأطلسي. ومع ذلك حضر قادة الدولتين قمة الناتو في يونيو من العام 2022 بصفة مراقبين، وهو الحضور الذي وصفته مجلة تايم الأمريكية بأنه علامة مؤكدة على تعاونهم مع الدول الغربية بهدف مواجهة كل من القوة الروسية والتمدد الصيني المتصاعد. مع ذلك تؤكد التقارير الغربية أنه لا يوجد نية لإنشاء ناتو آسيوي حاليا، لكن التقارب الكبير بين أمريكا من جهة واليابان ومعها كوريا الجنوبية من جهة أخرى يطرح الكثير من إشارات الاستفهام حول نوايا واشنطن من ذلك التقارب، إذ تقول البلدان الثلاثة بشكل علني أنهم يسعون للتصدي للتهديدات القادمة من كوريا الشمالية بالتحديد، لكن الأحاديث تدور حول نوايا كبرى للتصدي لقوة الصين الصاعدة، وفي ذات الوقت كبح أي نوايا نفوذ جديد لروسيا في المنطقة. ففي ذات الشهر الذي عقدت فيه قمة الناتو نفذت الدول الثلاثة مناورات عسكرية مشتركة استأنفوا من خلالها تدريبات التحذير والتتبع الصاروخية، وذلك كجزء من جهود طويلة للتعامل مع اختبارات الأسلحة المستمرة في كوريا الشمالية. تلك التدريبات والتقارب المستمر تعيد معها الحديث عن حلف كواد، فعلى الرغم من كونه يضم اليابان والهند واستراليا وأمريكا، لكنه حتما يلعب دورا مهما في تلك الروابط بين الدول الآسيوية ومعها أستراليا وأمريكا. فمن خلال الحلف نفسه يمكن أن تدخل كوريا الجنوبية ليصبح فيه 5 دول، من بينها الهند التي ترى فيها واشنطن بديلا مناسبا للصين صناعيا وعسكريا من خلال الخزان البشري الضخم الذي تملكه، حيث تعتبر أمريكا الهند بيئة خصبة للمعامل ولإمداد سلاسل التوريد العالمية، وفي ذات الوقت حليفا عسكريا قويا في القارة الآسيوية يساعدها مع حلفائها الآخرين على بناء تحالف جديد في المنطقة يمكن أن يسمى الناتو الآسيوي. وما بين النفي الغربي والتأكيدات من كوريا الشمالية تبقى فرضية إنشاء ناتو جديد في الكوكب ممكنة، خصوصا أن واشنطن تسعى لاستنساخ تجربة الناتو في عدة مناطق لأهداف استراتيجية، وفي ذات الوقت يمكنها الدخول في تلك التحالفات بأي صفة كانت، كمراقب أو حليف استراتيجي أو حتى زعيم، ليبقى العالم بذلك ينتظر اللحظة الحاسمة التي سيعلن من خلالها عن انقسام جديد في الكوكب. فلمن ستكون الغلبة لتحالفات الناتو التي لم تبصر النور بعد؟ أم لروسيا والصين وحلفائهم الكثر؟